اتنين من النصارى حاولوا انهم يسرقوا جسد النبي عليه الصلاة والسلام، واللي كشفهم ملك مصر في الوقت ده الصالح نور الدين محمود زنكي. يا ترى ايه الحكاية؟ اشترك في القناة وفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل جديد. لصحبتي أزكى السلام تحية، حي الصحابة وخيرة الخلان. قصة ذكرت في كتاب مفيد العباد للشيخ أحمد البشير، وهي إن في سنة 557 هجرية النصارى حاولوا إنهم يسرقوا جسد النبي عليه الصلاة والسلام، لكن ربنا فضح أمرهم برؤية شافها ملك مصر في الوقت ده، الملك الصالح الشهيد نور الدين محمود زنكي. كان الملك نور الدين له ورد ثابت في الليل ويقوم يصلي وينام، فمرة نام بعد قيامه لليل فشاف النبي عليه الصلاة والسلام في رؤية وهو بيقول له أنقذني من هذين، فقام مفزوع واتوضى وصلى ركعتين، لكنه لما نام تاني شاف الرؤية مرة تانية فقام واتوضى وصلى ركعتين ونام، فتكررت الرؤية. ففي المرة الثالثة قال ما بقاش فيه نوم خلاص، وراح لوزيره جمال الدين الموصلي وحكاله على اللي حصل واللي شافه في المنام. فالوزير قال له كده يبقى في حاجة حصلت في المدينة، ما تقولش لحد على اللي انت شفته ويلا نروح هناك نشوف ايه الحكاية. فعلا راح الملك والوزير وخد معاه 20 من القادة وراح للمدينة. قبل ما يخش المدينة اغتسل ودخل المسجد وصلى فيه وقعد يفكر مش عارف يعمل ايه. وهنا نادى الوزير على اهل المدينة ان الملك جاي وجايب معاه فلوس واموال كتير عايز يوزعها على اهل المدينة، فجيبوا معاكم كل الناس اللي عايشة في المدينة عشان يوزع عليهم. وبالفعل الناس حضرت وفضل الملك يوزع عليهم بنفسه واحد واحد فلوس وهدايا كتير، وكل ما يدي لحد يبص فيه ويتفحصوا عشان يشوفوا هو ده اللي النبي قال عليه ولا لا، لحد ما خلص توزيع على الناس وما لقيش الراجلين اللي بيدور عليهم. فسأل الناس هو لسه في حد تاني ما جاش معاكم؟ قالوا له لا. قال لهم افتكروا كويس، في حد تاني؟ في اي حد ما جاش؟ قالوا له لا، مفيش غير 2 من المغرب اغنياء وما بياخدوش حاجة من حد، وهم 2 صالحين بيوزعوا على الفقراء وبيطلعوا صدقات وبيعملوا اعمال خير كتير. فقال لهم جيبوهم لي. فوصلوا لحد عنده فلقيهم هم دول اللي شاور عليهم النبي عليه الصلاة والسلام في المنام. فسألهم انتوا الاتنين منين وجايين تعملوا ايه؟ قالوا له احنا من بلاد المغرب جايين عشان نحج واخترنا السكن في المدينة. فكرر عليهم الكلام وقال لهم قولوا الحقيقة انتوا بتعملوا ايه هنا؟ فهم اصروا على موقفهم وقالوا نفس الكلام. وهنا قرر ان هو يشوف بيتهم اللي هم متأجرينه او قاعدين فيه في المدينة. فراح البيت ولقيه جنب الحجرة الشريفة، ولما دخل البيت لقي مصحفين وبعض الورق وفلوس كتير وما لقاش فيه اي حاجة غريبة. طبعا الناس اللي حواليه فضلوا يأكدوا له ان الناس دي ناس صالحين بيزوروا البقيع وبيزوروا قباء وبيصلوا كل صلاة في وقتها وبيعملوا اعمال خير وبيطلعوا صدقات والحاجات دي. لكن الملك نور الدين محمود قرر انه يفضل يدور في البيت لحد لما يلاقي اي حاجة. وفعلا وهو بيدور لقي حصير مفروش على الارض، واول ما شاله لقي المفاجأة، سرداب محفور تحت الارض ومتجه ناحية الحجرة الشريفة. الناس اول ما شافوا ده اترعبوا، فسأل الاتنين انتوا كنتوا ناويين على ايه بالظبط؟ الراجلين برضو فضلوا مصرين على كلامهم، احنا جايين عشان نحج ونزور النبي وبس. فضل الملك يضرب فيهم لحد لما اعترفوا بجريمتهم، وان هم اساسا نصارى ومتنكرين في لبس مغربي، واهلهم من النصارى بعتوهم عشان يسرقوا جسد النبي الشريف عليه الصلاة والسلام. ولما اعترفوا بجريمتهم كاملة سجد الملك نور الدين محمود شكر لله عز وجل وأمر بإعدامهم، وبعدين أمر أنه يتم حفر خندق عميق حول الحجرة الشريفة للنبي عليه الصلاة والسلام لحد لما وصلوا للمية اللي تحت الأرض، وبدأ يصب فيها الرصاص المذاب عشان يكون سور قوي منيع حول النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. لو وصلت لحد هنا فبفكرك تشترك في القناة، قناة صحبة على اليوتيوب، عشان هنزل حلقات بشكل مستمر بإذن الله. وفي الختام سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب